المتساهم الآخر اسمه محمد أحسن بن محمد أحمد. وأرجو من المنصفين الكرام أن يغيروا موضوعه، فإن موضوعه هنا غزة جرح الأمة، ولكن الطالب غير موضوعه، فإنما هو باكستان تنعم بالحرية وغزة تحلم بنورها. فليتفضل هذا الطالب. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. أيها الحضور الكرام، بينما تحتفل باكستان كل عام بيوم الاستقلال في مشهد يبعث الفخر في نفوس أبنائها، ونرى رأيتها الخضراء ترفرف عالية في السماء، تذكرنا تلك اللحظات بأن الحرية ليست مجرد تاريخ يحتفل به، بل نعمة عظيمة تستحق الشكر ومسؤولية تستوجب الصون. أيها الإخوة الأعزاء، باكستان بلد الأحرار الذي نال استقلاله بدماء الشهداء وتضحيات الأبطال، بلد اختار الإسلام دستورا والعزة منهجا والاستقلال عقيدة لا تسابم. لكن في ذات اللحظة هناك في غزة ثمة أرض مباركة، هناك في غزة في قلب فلسطين تحلم بالحرية كما تحلم الأرض العطشى بقطرة مطر. أيها الإخوة، تحاصر غزة ويقصف أهلها، تهدم البيوت وتطفأ الأنبار. هناك في غزة يولد الطفل على بقاع الانفجارات، لا يعرف من طفولته سوى دمع أمه، ولا يسمع من الدنيا سوى صدى المقصف والموت. يا أمة الإسلام، غزة التي تنام على صوت الطائرات وتصحو على أنقاض البيوت، تعرف الحرية حلما وتذوقها شوقا، فتراها في وجوه الأطفال أملا يخنق تحت الركام البيوت. غزة التي ما نالت إلا أزيد الطائرات، ولا استيقظت إلا على نحيب الأمهات، ولا تعرف الكهرباء إلا زائرة، وترى الماء إلا شعيها، ولا تجد الدواء إلا محاصرا، لكنها رغم الجرح والخوف والجوع تقف. يا ساداتي الأعزة، هل تعرف ما هي غزة؟ في غزة يدفن الأطفال بلا أكفان، والناس يموتون من جوع وعطش، ولا يجدون كسرة خبز وقطرة ماء تخرجهم من حفرة الموت، ولا تجد الدواء إلا محاذرة، يبحث عن شمس لا تحجبه الدبابات. فيا باكستان، يا بطنا نال حريته وذاق طعم الكرامة، لا تنسى غزة، لا تنسى شقيقتك المحاصرة خلف الأسبال والأسلاك التي تنظر إليك بعين الأمل وتنتظر دعائك وموقفك ومساندك بالجيش والطائرات الحربية والصواريخ والدبابات. أقول قولي هذا وما علينا إلا البلاغ المبين.